السلام عليكم خوتي، كي داير؟ لاباس عليكم؟ صحيح حاليا. اليوم غادي تشوفوا واحد الدواء، يعني كيتباع في الصيدليات، ديال الشخير وفيتامين، يعني ديال الدجاج، فيتامين ديال الدجاج، وكيحل الشهية في نفس الوقت، وفيه شوية ديال المضاد الصخرة نزلات البرد، و يعني مزيان ليهم من ناحية الماكلة، من ناحية البرد، وخصوصا في هاد الوقيته. انا خدمته مع البلدي ومع الكروازي، يعني عطى النتيجة. خدمته هادي شي 3 ايام، غادي تخدمو 3 ايام 4 ايام على حسب القطيع. وهنا كندير لتر د الماء بمعلقة معين، يعني درت 3 لتر د الماء ودرت 3 د المعالق وخلطتو مزيان، يعني عطشت القطيع حتى يعني جا العطش مزيان. وحطيتو انا كما غتلاحظوا في الفيديو، حطيتو بالليل باش يعني في الصباح غادي ينوضوا هما غادي يشربوا، يعني باش يعطي مفعول. ديك الساعة ان شاء الله نعطيهم الماكلة، وكل 24 ساعة كنعاودو نفس الطريقة. والحمد لله عاطي النتيجة مزيان، حيد الشخير وصدق. دابا القطيع ناشط بالنهار، كيجري وناشط وكياكل مزيان، والحمد لله. هاد الوصفة يعني صراحة هاد الدواء راه مزيان.